اهلا بيكم عندي في بلادكم، بلاد ميكي ماوس comique sitcom، بلاد شهبة ناقصينها الالوان، بلاد الله الله سنان ويا سنان. Graphisme ماشي عالمي شوية عيان، graphisme all about 3D graphics. بلاد mini game comme baby-foot، بلاد حاكمينها عن بعد bluetooth. Malheureusement باش كي نبكي دي تقول عليا موبيا تاع تشاكي. Malheureusement مانيش قوي كيما بروس، سوبرمان وقادر ما يحملش la souffrance. مالا نبدل les caractères on stage، نعيط لسيد تاع Ice Age، نبدل الادوار نزيد نبدل حتى ال thème، ندير المستحيل باش نكريتيكي هاد ال système. نرضى مسرحية apparemment تبان هزلية كيما بوتي بون قول على دي خيا. اليوم السكريبت على الحياة الجامعية، عالطالب و la souffrance في بلاد الميزيرية. في الثانوية تكون تقرا قيس قيس، كي تخرج تشوف طلابة هابطين من البيس، تحكمك الغيرة تحطم حاجة fort، style بطابليات وزعما hardcore. Mais طلعنا la fac شفنا ال contraire، وانا راني نقول لك رانا فقنا retard. نطلع في البيس الصباح مازال ديخان، نلقى صباح ربي في الهضرة زوج سخانة، وحدة تلقاها تضحك وتعيط كي المجنونة، وحدة ساعة تحمق كي الويزة حنونة. ودرك ما لقيتش بلاصة تشوفني مكريزي، بلاصة ولات أغلى من دار في شونزيليزي. وكاينة وحدة تجري كيما رصاصة، عملية فدائية باش تحكم بلاصة. كي تطلع ما تتعاملش بالسلامة، تحكم الكراسة تعمرهم بالألغام. نطلع أنا بلايص محكومين، طلع غير عبد وحكمهم كاملين. أيا معليش ساعة ونوصلوا بسلامة، نعقبها بكيتمان لطفي بسيكو ام. نوصل la fac ça y est déjà عيان، تقول راني سافرت لأوزباكستان. نعقب النهار هات كيما جات، نعقبها في لونفيات TP وتيديات. الشيخ على العموم يبدا الهجوم، يحطك بلاك ويكيبيديا.com، يمد لك الف polycope espace satirique تعمر لك stock. وكاينه هذيك الحاجة اللي دير شوية buzz، تلقاها بين السوايع هذوك les heures creuses. تخرج باش تنفس شوية اكسجين، تلقى الجو ملوث معمر CO2، تلقى ناس عندهم اضطراب في الشخصية، تلقى اشكال في ال sujet تاع الهوية، كائنات غريبة كاع بوكيمونات. هذوك الذكورة حاطين من قاشات، والفتيات راحوا فيها خسارة كي عاد فما خامج كيما تاع روكارا. الدجاجة والديك والديوك دجاجات، والبيدون متعمر بالكاسيات العاريات. ال problème حتى روحها تهبل، حتى روحها تشبه نايومي كامبل. الاخرين يستناو في الاروقات الطرقات، الكوافا هادوك اصحاب التاكسيات بين الدنيا عطتهم بالظهر ومساكن يغدوني ما لعبوش في الصغر. نحب نكون عادل نعطيهم المصطلح الحقيقي، هذاك نوع ينتمي للحلاب الافريقية. الحلاب الافريقية اخطر الانواع والمستحلب الغبية اللي راح تتباع.